قلت على الموتور. ما اللاعب وين نحن؟ في عوض نجروا في جرة الارهاب نجروا في جرة السياح نحن. يا اخي كلم واحد، كلم كيف، كلم ambulance، كلم واحد. كلمنا الحماية. صور براس امك، صور وهبطها الفضايح نتاع تونس، هبطها، هبطوها على الانترنت. وين التليفون؟ صور، هبطوها على الانترنت. مركز دندن. هبطوها على الانترنت، تفرجوا دندن اش عاملين في الشعب. فرجوا الحاكم ايش عامل في ولدي، مازال كي جامعه عنده جامعه من برا رجعوه ارهابي يجروا في جرد. تفرجوا، صوروا، اللي عنده تليفون يصوروا يهبطها على الانترنت. هبطوا اسمها على الانترنت، قولوا امه كلبه، قلت لكم هبطوا اسمها على الانترنت، شوفوا ولدي كيف ما صاير فيا. ها شوفوا الحاكم شو عامل فينا. هذه كيسة كلمة ثاني. انا ماني عارف ان كلمة. ربيع، هاني وين دار عليه؟ وين الحداد هذاك خالد؟ انا عندي بطاقة صحفي، شنو عندي؟ باش نخرج له بطاقتي زاده.